في ميناء ستورمالونغ حيث البحر لا يهدأ والسكاكر هي مركز كل شيء والمغامرات تولد مع كل موجة، يعيش فلاب جاك، أو هكذا يظن، لكنه مجرد طفل محاصر بين مرارة الواقع وأوهام الخيال. فهل كانت مغامراته الكبرى حقيقية؟ أم أن كل شيء لم يكن سوى وهم طفل يتيم يحاول تخيل ذلك العالم ليصبح أكثر سحرية؟ في هذه الحلقة سوف أخبركم بحقيقة عالم فلاب جاك التي لم يخبركم بها أحد. العنوان يفضح السر. إذا أخذنا العنوان الأصلي The Marvelous Misadventure of Flapjack بحرفيته، فسنجد أنه يحمل تناقضاً غريباً. نجد أن العنوان يتكون من المغامرات العجيبة، وتعني رحلة مذهلة وسط البحار أو مغامرات معينة، لكنها ليست سوى تصورات لطفل يرى العالم بعدسة الخيال، وهذا الطفل هو فلاب جاك. وتتكون أيضاً من كلمة الفاشلة أو البائسة، وتشير هذه الكلمة إلى أن هذه المغامرات لا تنتهي كما يتوقعها فلاب جاك، فهي ليست بطولية ولا ناجحة، بل فوضوية ومحطمة. إذن هذا ليس مجرد عنوان، بل تصريح واضح على أن ما يراه فلاب جاك كمغامرة هو في الواقع مجرد فشل طفولي ملفوف بسحر الخيال. طيب يا لايتوسفير، ما هو دليلك على هذا الكلام؟ سأخبركم، فقط اصبروا. ومن أجل الوصول إلى الحقيقة لابد من الإجابة على بعض الأسئلة، وهي التالية. أول سؤال هو كيف يعيد فلاب جاك رسم الواقع؟ حسناً، ستورمالونغ مدينة عادية يراها الطفل كعالم سحري. تبدو المدينة وكأنها مكان سريالي مليء بالأحداث الغريبة، لكنها في الحقيقة مجرد ميناء عادي، والاختلاف الوحيد هو كيف يراه فلاب جاك. السكاكر ليست كنزاً، إنها مجرد حلويات يشتريها الناس، لكن الطفل يراها كما لو كانت ذهباً خالصاً. وأيضاً الأشخاص الذين يوجدون في الحانة هم في الواقع يشربون الكحول وليس السكاكر. كيف عرفت ذلك؟ في الواقع من قد يشرب السكاكر في كوب إلا لو كان سائلاً؟ ولا تنسى أنك حينما تكون صغيراً لا تعرف ما هو الكحول، حيث تظنه مشروباً غازياً. وبما أن الفترة التي يعيش فيها فلاب جاك لا توجد بها مشروبات غازية، فأقرب شيء قد يتخيله سيكون الحلوى أو السكاكر كما يسميها كناكلز. أما البحارة الغرباء ليسوا وحوشاً خرافية كما يراهم، بل مجرد رجال قساة المظهر، لكنه يضفي عليهم هالة من العظمة أو الرعب ليجعل عالمه أكثر تشويقاً. وهذا ليس غريباً، فالأطفال دائماً يعيدون بناء الواقع في عقولهم. نحن جميعاً فعلنا ذلك. عندما كنت طفلاً لم تكن قطعة الخشب في يدي مجرد عصا، بل كانت سيفاً. ولم يكن الطريق أمامي مجرد شارع، بل كان معبراً سحرياً إلى عالم مجهول. فلاب جاك يفعل الشيء ذاته أيضاً، يحول الرصيف إلى ميناء، والحلوى إلى كنوز، والمواقف العادية إلى مغامرات لا تنتهي. أما السؤال الثاني فهو هل كناكلز وبوبي حقيقيان؟ من أجل الإجابة على هذا السؤال سنطرح سؤالا آخر، وهو هل سبق لك أن امتلكت صديقا خياليا؟ وبينما تفكر في جواب سأخبركم أن فلاب جاك يمتلك اثنين. من هما؟ أولهما هو كناكلز، نعم، القبطان الأزرق، شخصية غير موثوقة تحلم بالمغامرات لكنها لا تملك أي خطة حقيقية أو أي تجربة. إنه فقط إسقاط لرغبة فلاب جاك في المغامرة ومجرد وهم. وما يثبت ذلك هو قصص ماضيه المشتتة وغير المترابطة، لأن الطفل حينما يتخيل شيئا معقدا وتمر فترة لا يستطيع إعادة تخيله بالتفصيل، ولهذا تختلف قصص ماضي كناكلز. وأيضا في أحد الحلقات نرى أن كناكلز لا يستطيع القراءة، وفي حلقة أخرى نكتشف بأنه يجيد القراءة، وهذا تناقض. وثاني صديق هي بوبي، نعم، الحوت الأم، تحمي فلاب جاك بجنون، لكنها قد تكون مجرد تعويض نفسي عن أم غائبة. ربما أم فلاب جاك غير موجودة وهو يفتقد للحنان والحب، فصنع صديقة خيالية تحميه وتحبه كأمه. وإذا سألتكم ما هو القاسم المشترك بين بوبي وكناكلز، هل ستعرف الجواب؟
سأجيبك. القاسم المشترك هو اللون الأزرق، لكن ما المميز في اللون الأزرق يا لايتوسفير؟ اللون الأزرق ليس صدفة، ففي علم النفس اللوني الأزرق يرتبط بالخيال والإبداع. وإذا أردنا أن نربط الأمر بالأطفال فسيكون الأقرب هو الشخصيات الوهمية الخيالية، مثل بلو من فوستر هوم فور Imaginary Friends، أو بالعربية منزل فوستر. هذا ليس مجرد اختيار بصري لشخصية في كرتون، بل إشارة إلى أن كناكلز وبوبي مجرد أوهام داخل عقل فلاب شاك. نأتي الآن للسؤال الثالث: أين والدا فلاب شاك؟ لماذا لا نرى والديه أبدا؟ ربما لأنه طفل مهجور يملأ الفراغ بالخيال، لكن قد يكونان معه ولكنه معتاد على رؤيتهما، وبالتالي لا يشكلان شيئا مميزا كي يظهر في خياله. وهنا نصل إلى دكتور باربر. نعم، هذا الشخص الغريب في الواقع ليس كما يبدو، لكن رغم أنه حلاق ويقوم بإجراء العمليات الجراحية، لكن لم نرى مرة واحدة أنه يؤذي فلاب جاك. سأخبركم أنه يرعب فلاب جاك عمدا كي يبتعد عن السكاكر، ففلاب جاك مدمن على السكاكر. هل تذكر حينما كنت صغيرا وكنت تأكل الحلويات وتصاب بمرض جلدي أو لا أعرف ما اسمه؟ سيأخذك والدك أو أمك للطبيب، فيخيفك الطبيب بالإبرة ويقول لك: إذا أكلت السكاكر وعدت إلي مجددا فسأحقنك بهذه الحقنة، وبهذا تخاف ولا تأكل السكاكر مجددا. نفس الأمر ينطبق على فلاب جاك والدكتور باربر، فقط يختلف الزمن. نعود مجددا إلى السكاكر أو إدمان السكاكر. هذا الحب ليس حبا للحلوى حقا، بل هروب من الوحدة التي يعيشها فلاب جاك، مثل الأشخاص الذين يشربون الكحول من أجل الهروب من الواقع. فعندما يشعر فلاب جاك بالحزن لا يبحث عن صديق حقيقي، بل عن جزيرة السكاكر أو عن مغامرة سحرية. لماذا؟ لأنها تمثل العالم المثالي داخل رأسه. وفي علم النفس الأطفال الذين يفتقدون الحنان العائلي يبحثون عن تعويض عاطفي في الطعام أو الأشياء المادية كالألعاب مثلا، وهذا بالضبط ما يفعله فلاب جاك. إذن بعد كل ما رأيناه، هل كان العالم سحريا أم كان مجرد خيال؟ بعد النظر إلى كل شيء الحقيقة واضحة، إلا إذا كنتم ترون العكس. العالم لم يكن سحريا، بل كان فلاب جاك يعيد رسم الواقع ليصبح أكثر إثارة. أصدقاء فلاب جاك لم يكونوا أشخاصا حقيقيين، بل اختراعات عقل وحيد يبحث عن المغامرة والحماية. السكاكر لم تكن كنزا، بل هروبا من الفراغ العاطفي ومتعة يشعر بها. إذن المغامرات التي يعيشها فلاب جاك ليست حقيقية، بل مجرد خيال. ويا رفاق، كانت هذه هي نظرية عالم فلاب جاك الكاملة. أتمنى أنكم استمتعتم بها. لا تنسوا الاشتراك في القناة. كان معكم لايتوسفير، وإلى اللقاء.